طمنوني عنكم، كيفكم اليوم؟ اشتقت لكم كثير كثير على فكرة. شو بدك يا ماما؟ شو بوليام؟ شو آدم؟ طمنوني عنكم، شو عاملين؟ شو ماما؟ البراد؟ بده يفتح البراد ويلعب بالبراد. شو رأيكم؟ شو بدك تفتح البراد؟ هو حزير شو عم يعمل بالبراد؟ عم يفتح البراد ويحط بقلبه السيارات والطيارات تبعاته. البراد للأكل مو للسيارات والطيارات. بدي احط فطور لانه لهلا ما فطرنا. كنا شربنا قهوة وراح عصام يجيب اليكس وماريكا من المدرسة. شو بدك؟ سيارة. يي خذ. هو عم بيقول بده سيارته من البراد. انت مالك فهمانة عليه؟ هو بده سيارته من البراد. شو؟ يا امي بتعرفوا انه كنت رح اطق البيضة بايدي بعكسي والله. إيه، فاليوم مو دوام، فراح يجيب اليكس وماريكا من المدرسة عصام، وانا هلا بدي احط فطور. بس عم فضي البيض بهي اللي جبتها تبع البراد. في وحدة تانية حسن دي طلعي لي اياها. ليك هي هون. اشوف يا ترى بيسع صفط كامل؟ ممكن يسع، ها؟ ايه كله بالشيء. ايوه صفط بيض كامل. يعني كمان تنتين خديت مع بعض كلها؟ لا في اول كان تنتين. لا صفط واحد بس، ما صفط بيض هيك كثير، هيك كثير يعني. خلينا نرجع نحط من هي اللبنة، اللبنة التركية هي كثير طيبة. اكيد مستغربين انه احنا هلا عم نفطر لانه ما صحينا اليوم بكير، فلهيك متاخرين بالفطور. احنا دائما هيك الفطور بيكون توقيت الغداء، والغداء بيكون شو اسمه، والغداء بيكون توقيت العشاء والعشاء بيكون اخر الليل. ما هو حسب ما الواحد امتى بيفيق وامتى بينام. اما بنفيق بكير اكيد يعني كل شيء بيكون بوقته. سبحان الله الفيقة البكير والله حلوة. زيت، ايه زيت الزيتون. هاي نعناع، نعناع يابس. كل ما كترنا نعناع بتطلع اطيب على فكرة. يعني امبارحة بالليل كنت جوعانة، شو بدي اكل؟ فوقتها مو جبنا هي اللبنة امبارحة جايبينها جديد، فشو قلت لحالي قومي يا بنت سوي سندويشة لبنة غير شكل. حطيت اللبنة على الخبزة ورشيت عليها شوية ملح وحطيت لها نعناع أخضر مو نعناع يابس، والله ما أطيبها طلعت. وأكلت جنبها فلفل أخضر حدة، يا سلام. تعالي ورجيهم شو جبتي، تعالي تعالي. اجوا الحلوين من المدرسة، فرجيهم. يا عيني يا عيني، شفتوا ماريتا أخذت مرحى. يا عيني عليك يا شطورة. أنا بال exam كتير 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 كتير. كنتي شاطرة؟ لا كتير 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 بعرفها. والله يعني كنتي شاطرة يعني مو؟ دخيل قلبك أنا، أعطيني بوسة. يا قبرني أليكس، ليش أعطيتني بوسة؟ أليكس دغري بيجي وبيتقح على الصوفاية دائما. انت بقى هلا في هون أح، okay؟ كيفك أليكس؟ شو أخبارك؟ ماما ايش خزانتي؟ شوف البطل يقبرني يقبرني. يعني ماريتا بتروح وبتجي وبترسم لي على وشها. شوفوا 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 الايلاينر تبعي. شفتوا الايلاينر تبعها؟ انت بتحبي شو اسمه؟ انا ايلاينر. اي okay. شفتوا؟ كل يوم تيجي من المدرسة بتروح بتعبي لي وشها كله رسومات وبتيجي لعندي. احلى شيء امبارحه ضحكت، فهي راحت انا صدق عم بضحك، تذكرت شو سويت فيها امبارحه. المهم فاتت على الغرفة، رسمت على وشها، رسمت رسمت واجت قال ماما شوفي شو رسمت على وشي، وما مخليه قرنه بوشها مو راسمه عليها. المهم بعدين قلت لها ماريتا وين هدول الاقلام اللي انت عم ترسمي فيهم وشك؟ قال جوا بالغرفة. قلت لها جيبي لي اياهم. قام هي تحمست، نطت لكم شو نطه، وراحت على الغرفة. جابتهم واجت كلهم هيك مسكتهم بايدها ودتني اياهم. قالت لي ماما ليكن، قلت لها يلا يا عمري روحي كبيهم بالزباله. فالمهم صارت تبكي تبكي وزعلت، قلبت لي شفايفها وقعدت صارت تبكي. عملت لك عم بمزح معك، شو بكي؟ انه كثير تاثرت، قد ما تتخيلوا تاثرت. على كل هالشي زعلتي على الالوان تبعون وشك. عملت نظر العابي. انا كنت عم بمزح معك، بس كان انه المقطع كثير بضحك عن جد. هي كانت متحمسة متحمسة وجايبتهم هيك ماسكتهم بايدها، شو بدك فيهم؟ قلت يلا يا عمي روحي كبيهم. بس ولا شيء من العابي انا بدي اياهم. عم بمزح معك ماما، بس انا عم اقول لك حاج ترسمي على وشك وانت بتضلك ترسمي. اصلا انا بحب ارسم لانه بصير cute. بتصيري cute، الله شفتوه بتصير كثير cute. اصلا بال event. ايه بال event رسموا لك على وشك صرتي cat؟ ايه صح.